في مستغانم بحي ليموندارا تقطن عائلة قدور التي تشتكي مأساة ومعاناة قذارة مياه الصرف الصحي التي أغرقت العائلة نتيجة للاسترجاع الذي تحدثه قناة الصرف الصحي داخل البيت. تعاني عائلة قدور هذه المأساة لأكثر من 10 سنوات، حيث يكون الموعد مع كل موسم للأمطار، ويعود السبب إلى تعطل قنوات الصرف الصحي الخارجية المرتبطة بشبكة الصرف داخل البيت، ويحدث هذا في ظل تغافل المسؤولين. ما تاع les égouts problème من البرا، ماشي من عندنا في الديار. كون جا عندنا في الديار ونحنا خدمناه. هالك يا عباد الله، ها هالك شيباني في عمره 80 عام، الماء تاع les égouts راه داخل له للصاله هنا. ها يا عباد الله، هالك راه راقد وراكم تشوفوا بعينيكم. حنايا ما رانا طالبين لا سكنه لا tonnage سكاني لا منا لا والو. حنا رانا طالبين نروحوا عندنا برا خدمونا les égouts. ها هي اللي مرا في عمرها 70 عام، الله يرحم الوالدين، حسبونا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل فيكم. انا كون عارفك انت نجي عندك للدار ونجيبك هنا تشوف بعيني. تعرف هالي شفت راجل راه في عمره 80 عام دخل عليه الماء تاع les égouts من برا، راه يدير لنا ال retour. وين راكم يا حكومه؟ وين راكم؟ وين راكم ما او وين راكم؟ ما يقول لي وين راكم؟ هيا ها البيت، البيوت في طوع المجرى رانا مطلعين صوالحنا، رانا دايرينهم من الفوق. هذه بيت خاويه ماش من المتاع من تطيح النقاويه تفيد علينا كاع، رانا دايرين صوالحنا الفوق. هذه خدمه ماشي خدمتنا حنايا، خدمتكم انتوما. وين راكم؟ وما تطيح النو كيما هكا. وين راكم يا مسألة؟ وين راكم ما؟ ها وين راكم؟ ها هي اللي مراي في عمرها كاتبه مصلحه في عمرها 70 عام. ها هي راه الاخر في عمره 80 عام، ها راه وين راه راقد، راه داخل عليه الماء. ها هذا راه طالع من les égouts. وهذه ماشي خدمتنا حنايا باش نخدموها، ولا هذه خدمه تاعكم. فتطالب عائلة قدور وجاره المسؤولين بمعالجة على جناح الاستعجال لقنوات الصرف الصحي الخارجية المرتبطة بشبكة الصرف داخل مساكنهم. شوفوا يا عباد الله، إلا رانا نكذبوا عليكم ولا كاش حاجة ولا حاجة، ها هو البيان، ها هو البيان. وين ما يرقد، وين ما نرقدوا راه يدخل علينا الماء تاع les égouts. وين ما نرقدوا، وين ما نرقدوا. سيد احمد، سيد احمد، روح دير البومبا، دير ها دير البومبا. هذه حنا خدمتنا، هذه خدمتكم انتوما، ماشي خدمتنا حنايا. حنا ما رانا طالبين لا سكاني لا والو. روح خدم لنا هذا les égouts، الله يتهلا عليكم.